هلا حبايبنا، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير، صحة وعافية يا ربي. واشتاقنا لكم ورجعنا لكم بفيديو جديد. واليوم الفيديو مالتنا اول مرة وليد خليني اسلم عليكم. السلام عليكم اصدقائنا متابعينا الحلوين، طبعا هواي مشتاق لكم. واليوم نور، شوفوا يا نور على نور، يعني مشتاق لكم والله هواية. واليوم نسوي لكم فيديو حلو ان شاء الله، انا ونور، وان شاء الله يعجبكم. وهسه جولتنا رايحين نتسوق وتحضيراتنا رمضان. شوف ايش راح اسوي اني برمضان، اكيد البيت واحد يرتبه، واكيد شغلات من هسه راح نسويها، فابقوا يعني ان شاء الله الفيديو مالتنا يعني ان شاء الله. هسه حبايب دخلنا بالسوبر ماركت، وهاي جوريا حلوة، سلمي عليهم قوم شلونكم؟ مشتاقين لكم. هنا اول ما اخذنا مي، اخذنا هنا فطاير وصمون فاكهة، وبعد بدنا ناخذ من هاي الفطيرة؟ لا هي طعم، لا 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 جوري ما نريد تورتلينا، تريد تورتلينا؟ اقولها لا. نشوف هاي الفطاير، هاي الاكياس فطاير، هاي كلش طيبة تخبل، هاي رهيبة. هاي هسه جاينا رمضان، اي جاينا رمضان، اكيد واحد بالسحور اثنين اخذنا. تشوفوها، واكل كبيرة مالتهم بالسبيناخ وبالجبن، وتكون دائرية شلون مال الاتراك. شوفوا شوفوا الحلو، شوفوا هنا اجبانهم شلون حلوة. شوفوا هاي الطاوات الالوان كلش حلوة وليد، هاي عجبتني. ناخذ منها هاي البنك، تعرفنا احنا راح هاي وليد هم الشغلات منزليهم يعني حلوة. كيك هاي اربع قطع نورة مع هاي مال الخلاط وهاي. بس هاي حلوة وبجمولي، هاي مال خضار هم والله عندنا هاي حلوة، خليها لرمضان. شوفوها ويلي يابا غير افلش وجهي. هاي اول حاجة رمضان يعني مال مطبخ اخذناها. قديش من عندنا هاي السوالف والله حلوة. وليد عجبته هاي يا جماعة، اربع قطع. يعني انت ذوقك حلو، هي القوة. شوف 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 وليد هاي هم حلوة، هاي مال الجنط مال المسواق، مال المسواق مال السيارة يخلوها. هاي البايركسات، اي هاي مال الزلاطات، هاي حلوة وليد، هاي حلوة نفس مالتي. اي هو لا دا اقول لك حلوة، عندنا منهن، ما عندي يعني هذا الحجم، عندي هذا الحجم. اي حلوات. حلو هذا جديد؟ لا لا عندنا. اما شوفوا هاي هنا، هاي حلوة، هاي يخلوها بالسيارة للتسوق، كلش حلوات. احنا نجيب منها دائما. شغلاتها طيبة هاي. اي حتى معجناتها. هاي هنا فستق. هو قلت لهم هاي احنا كلش طيب. هذا اللوز. هاي سمسمية. سمسمية هنا عندهم. الزيتون. 29 منه. اخذنا من هذا البسكت هم ذيك المرة، خليته رمضان بسكت، يعني تعرفون هذا اكس لارج. ناخذ واحدة؟ كيف اخذ؟ سمسمية. اخذ سمسمية غيرها، يعني اخذنا من ذيك. هاي هم طيبة. شنو هاي؟ هاي انا اللي احبها، شو تكون محشاية. احبهم ما متفارق. تديها بالمبروش لو تديها سادة؟ مبروش هم طيبة، ناخذ بالمبروش؟ هي مبروش وكتوب. اي ها؟ ناخذ لنا بالمبروش. بالمبروش؟ هاي جديدة يمكن. اي احنا ما جايبين بالمبروش صح. لا ما عندي زيت، اخذ من ذيك احسن الشيشة الكبيرة. اي هاي عافية. شيشة مالك عيشه. يلا بالعلوه احنا هسه. شماطه طاوي ها؟ والله هاي الطماطه وليد، هاي نجيبها هاي يمكن مو وليد، تكون شيء حلوة. خوش طماطه من عائلة طيبة. شوفوا ايش قد عندهم انواع الطماطه بابا. هاي انواع الطماطه اللي عندهم. اي. شوفوا خلصنا كريسمس، هسه مال الارانب وستا هاي. شوفوا شو منزلين. لا هاي جوري اوفي. ايه بس هاي حلوياتهم، بسكويت مالتهم. هاي جوري انتي اللي تحبيها. هاي مو بسكويت. لا هاي لا مو طيبة جوري. يلا ها مام. شنو هي؟ فوق هاي. هاي؟ ايه هاي شوكليته؟ ايه شوكليته. okay يلا هاي. هاي احنا ذيك المرة اخذنا من هذا ال set انا ووليد كاسات حافظات، كاسات قزاز، قزاز وبي هاي القبق مالته، بس شنو والله رهيب وانظف احسن من البلاستيك طبعا بهواية او صحي اكثر. 1 2 3 4 5 قطع كلش حلو. موجود مسويه هو ب 13 دقيقة. ايه اي وليد ب 13 يورو مسوي وهذا كلش زين. وهاي تختاتها ومنزلهم حلوة. السلاطه وهاي في واحدة من هاي. اخذي هاي، هاي حلوة، هاي فيها الوان وليد، يا هي تعجبنا. يا وين لون الطاوه؟ الطاوه يا لون اخذناها pink. هذا pink. هذا اي هيك بي فواته، يعني هيك حمار على pink، بس هي هاي حلوة ناخذها. هاي وهاي الليموني هم حلوة وليد، بس لا يلا ثبتنا على هاي احلى. هاي حلوة والله. من راد ان دول قزاز. ايه نشتري من حال اللبن نسوي بيه برغال. ان شاء الله. هاي المغلاية الهوائية، بس هاي حجم الصغير، يعني حلو شغلاته، مرات ينزلون شغلات حلوة واحد يستفاد منها. أنا بعد ما أجيب بلاستيك أبد أبد، كله قزاز أحسن. بس هذا بلاستيك. لا ما نريد بلاستيك احنا، يعني أحسن شيء أنظف القزاز. البلاستيك يكون قد ما تخسره يصير بيه ريحة، مو مثل القزاز. بس بدنا ناخذ هذا الجبن، هذا الشافكيزي. هذا يستعمل للزلاطات، يستعمل للبيتزا. الطعم مالته مو طبيعي، شلون الجبن العرب بالضبط نفسه. يتقطع وينكل، فالشيء مو طبيعي. اولي مثل جبن العرب وقيمر العرب. ايش قدك؟ انا رحت بس اكلت قيمر وجبن. كل شيء ما اكلت. نور جت تاخذ فد قالت كم حاجة، وتعرفون نورة من تاخذ كم حاجة. ها هاي كم حاجة مالتها. تدرون المسواك كلش صاعد عندنا، الاسعار بالمانيا كلش كلش غالية، يعني مو مثل قبل. يعني هاي اللي قبل العربانه هاي كنا ندرسها نور ب 75. صح؟ صحيح. هسه هاي العربانه 160. يعني 160 يورو، يعني غالي. يعني قد اخذنا هواية شغلات هماتين رمضان، يعني عم نسوي المعجنات وهاي السوالف الامور. بس الاسعار تختلف، يعني كانت قبل طبعا كانت ارخص. يعني هسه المسواق ضعف، يعني الحاجة بيورو صارت بيورتين. مو نور؟ لا تنسى يعني الضرايب صعدوها كلها غلا. ايه اكيد بالضبط. يا هاي سيارتنا، شوفوها الصغيرة، هاي مال زينب. مال زينب ومال هيا. حلوة نور؟ اي والله. لا هي احنا صغيرة اخذناها صدفة صارت، وهاي هسه بعدنا على قد حالنا. على قد حالنا اي والله، شو تسوي؟ يابا جهزنا الريوق، الزعتر وزيت الزيتون، البيض الجميل، النيدوم جمهوري، والفطاير، والجبن العرب، والزبد والعسل، والرودة العسل اللخ. ها جوري جوري، والحليب الزين يابا. ها جوري يلا نقول بسم الله. يابا متابعينا الغالين، مثل ما وعدناكم اكو شغله ما تفيدكم وتفيد الجميع وتفيد المتابعين بنفس الوقت. طبعا اكو برنامج اسمه تيمو، هذا لا تاخذون من اكثر، يعني من عنده اكثر من 100 125 يورو هيك، يعني لا تعبرون ال 150 لان يصير عليكم ضرائب وهوايه. فبي يعني مثل ما يقول على قولته اهلنا، حاب قلبك وما اشتهى. ها عيني. شوفوا هسه راح اشوفكم ام جمولي حاجة. شوفوا حبايب قلبي، هاي هي الطاسه مالتها والمصفي كلش حلوة، كلش حلوة. إيه. شوفوا يعني هيك يعني تعتبر 6 قطع. ها نور؟ والله حلوة، كلش حلوات. اول شيء حلوة. بعد شنو عندك؟ هاي مال الفوكاتو. تقشر الفوكاتو، شوفوا حلوة، هاي كلش عجبتني. هنا مثل السكينة، وهاي مالتها تجروها بهالشكل هذا، شيء كلش حلو ورخيصه. وهاي مال بيض، هاي مال بيض، لان جوري تحب هاي المقطعة مال بيض. بيها قطعتين يعني شكلين تقطيع، بيها هذا وبيها هذا. وبس خلينا نشوف هاي شنو بالله. افتحها قدامكم. هاي شنو؟ هاي مال مغاسل، او تستعملوها بال شو اسمه البانيو، الداير مداير البانيو. هذا اكو حجم، انا جبت حجمين، جبت هذا الحجم الكبير وجبت هذا الحجم الصغير. شوفوا ورخيص طبعا، سعرها الوحدة بيورو. طبعا بالماركتات اللي هنا بالمانيا هاي اقل شيء ب 7 8 يورو القطعة. خل افتحها هاي هم، شو تقول؟ هي افتحي. هاي بيها منها. هاي وليد عجبته. هاي ريش. تذكرون قبل؟ تذكرنا هي مال قبل، خليها بالسنادين. اي اكو كباري. بس هاي حلوة صغيرة. حلوات. وهاي اخذنا. افتحيها نشوف الخامة مالتها. okay. نوعيتها. يسون ما يسون ام جمولي. okay. لا وليد حلوة. حلوة ناعمة، اي نفس الشيء تقريبا. حلوة جوري؟ افتحين كم قطعه؟ 1 2 يم جوري، 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 قطع، هذني كلن 10 قطع بيورو ونص. والله بلاش. شوفوا. واخذنا هاي همينه مال الصابونه. هاي مال الصابونه حلوة. نشوف لكم الفكرة مالتها شنو. هاي تخليها ركبيها، خليني اركب لكم اياها. هي. okay وهيجي من تخلوها هيجي الصابونه على مود ما يكون بيها مي، المي مالها ينزل قبل على المغسلة وبيها لاصقه، هي تلزق بالمغسله او على البانيو. كلش حلوة. حلوة. جبت 2 نور، واحدة لل هسه نشوف هذا. هاي والله هاي ميداليات، هاي هيات، هاي هذا اللون الثاني، هذا اللون الثاني. اي وهاي ميداليات، ميداليات جبت لك ام جمولي، واحدة باسمك واحدة باسمي، على مود انا اشيل اسمك وتشيلين اسمي. اويلي يابا، اويلي. شوفوا يابا، هذا حرف نونو وهذا حرف لولو. والله يا ابوي شدك سؤالي. اي شوي غير جو تضحيك. يلا ان شاء الله سيارتي الجديدة. هاي سيارتك الجديدة ان شاء الله مجمولي. يلا بعد هاي شنو وليد؟ هاي لزقات مال السيارة مال. شوفوا جبت هاي سرم بالمرايات، طبعا هاي بالليل تعطي ضوء فسفوري كلش عالي كانه ما globe. السيارة العنشوكيه، العنشوكيه هاي خليها هنا العنشوكيه. هاي شنو؟ هاي مال الثوم. حلوة هاي مال الثوم، تطحن الثوم بدون ما تقطعوه ولا هذا، تتخلى الثوم على التخته. اي وابوك الله يرحمه تطلع لك الثومايه مطعونه. خلينا نشوف هاي شنو. هاي مال الصلنصه مال السيارة. شوفوا يابا، هاي مال الصلنصه مال السيارة جبتها. خليها بالباكيت. خليها بالباكيت. هاي شنو؟ هاي الصدرية. صدريه جبت لك هاي بمناسبة شهر رمضان. ام جمولي عم تلبسيها. ان شاء الله اسوي لكم الطبخات الطيبة. شوفوها يابا، كلش حلوة. شوفوها عيوني، وبيها جيوبها هماتين. حلوة. اي تمسحين ايدك بيها. هاي هنا نخلي التليفون، السماعة. هو اهم شيء التليفون والسماعه على مود يشتغل الحكي. مطبخ سيدتي. لا حلو. لا حلو. حلو الفقرة. اي مثل شلون اللايلون مطري، مثل المطري. عاشت ايدك. وايدك. هنا شنو هاي مجمولي؟ دقيقة، هاي حاجة كبيرة. هاي القلاصات اللي مال قهوة، مال نسكافيه، كابتشينو. هاي يصير الكوب مثل ما تشوفوا واحد بداخل اللاخ، يصير موديله كلش حلو يعني للضيوف. حلوة فديت الضيوف شهر رمضان. ها مجمولي كوابو هاي. طبعا هذا ال set 6 قلاصات، هذا ب 6 يورو. يعني هاي القطعة انا معامل عليها، القطعة هنا بالمانيا القطعة ب8، القطعة الواحدة طبعا، لان هاي القلاصات تعتبر مميزة شوية. وليد هاي لازم تجيب لنا سكينة. ليش؟ شوفوا حبايب، هاي مال البيض. يتخلى عليه البيض ثلاث طبقات. بس احنا طلبنا لون البيضة مو صح؟ لا لا، طلبت هاي الزيتون يعني. صدق؟ والله. مو البيضة. شوفي نور، تخلون عليها البيض. الو اوتوماتيك يابا. شوفوا حركات طبعا. اي اوتوماتيك، هي هاي مجمولي. اي تخلين البيضة هنا تظل بدون ما تضغطين عليها تنزل. اي صح. شوفوا يابا، وتتخلى بالثلاجه. او حتى اذا برا okay ماكو مشكلة. حسب انتم. هنا شنو هذا؟ شوفي هذا القوري يمكن مجمولي اخر قطعه. افتح القوري. طبعا انصحكم تشترون من هذا البرنامج، مثل ما قلت لكم لا تشترون اللي فوق ال 150. طبعا هاي كلهن المواد انا مشتريهن هسه اللي شفتوهن كلهن ذني ب 60 اورو صارن عليه 60 و1 سنت. طبعا هذا القوري طبعا انا معامل عليه بالمحلات 35 ب 40. هذا القوري شوفوا هذا بمصفي بداخله، هذا شكله جميل. شوفوا قزاز، شوفي افتحي من هذا، شوفوا عيني هذا المصفي ماله. هاي شوفوا عيني كلش حلو، مصفي تخلى بيه شاي وكلش حلو ويا القلاصات يصير يخبط. وحبايب ترى هذا الموقع احنا مو اول مرة يعني موصلين، هاي تقريبا المرة السادسة. اي بس احنا مصورين، فهاي لين شغلات هيك مال رمضان وشغلات تستفادون منها، يعني مو مثلا مرات مال لبس او شغلات اكسسوار. وهم يكتبون لك توصل مثلا 40 يوم. بس هي ما تطول، اسبوع 10 ايام و15 يوم. عندي شغلتين وصلت قبل شو اسمه يعني قبل هذني، هي نفس هذا بس دزوها بغير بشتغل. ف حلو، اخذوا من عنده وشغلاته حلوة ورخيصه وما بيها ضريبة كلش هواية. مثل ما قلت لكم هذا القوري انا معامل عليه ب 35 وب 30 وب 40 حسب الحجم مالته. يعني كل هاي الاغراض هسه اللي شفتوهن كليتن صارن عليه ب 60 و1 سنت. ان شاء الله تستفادون من هذا الفيديو، وان شاء الله الفيديو مالتنا يعجبكم.